كتير، طلعنا رحلة. وينك انت؟ وينك؟ فتلت عليك الجامعة. وليش دورتي علي؟ شو بدك مني؟ شو بك لا تكوني زعلانة؟ من شو بدي ازعل؟ لأنه سامي ما شافك بمنامه. على أساس سامي شايفني بصحوته ليشوفني بمنامه. شو بك زينة؟ شو شايفتيه جورج كلوني ولا براد بيت؟ لأنه ما عاد في غير هالاثنين بالدنيا. انت شو صاير لك؟ قولي لي شو صاير لك؟ ما في شيء، أنا قايمة أروح على البيت. زينب لتكوني ايه بحبه لسامي، بحبه كثير. طبعا هو ما شايف حدا بالجامعة غيرك، ويا ريتك حاسة بهذا الشيء. ارتحتي هلا أنسة سميحة؟ عرفتي شو بني؟